رمضان لبالقال أب قدس قرآن أب سورة البقرة قصري 185 لتتقسن تخون رمضان مالت دوم بال ويون مخلخال لبل ترقام اللو بحقي شريعة دما نتئزاز الله تجزائي مخان بلبل وشتاوي وسانة كاب وجحتاك سامشت كاب مقبي مسته حمق تجوار كاب متجوارن مزرابن تعقبها مسنح مالتيو سعبتي امنة اسلمنا اتي لوم زبن نمبل حادشحن 445 جزاد صوم للو ورحيز أما رمضان انتحلفو ورحي رمضان ورحي حزنت محرتن كاب قصعات ناصان وصلو بمخانو عقمز سانو صقمات وجنات تمزابلتن زختاماتن بمحجاز كاب زلنا بمكفالن الله صبوق سرحتنا نقبلنا اب زطفنايو دما نكمحرنا بملمان كنحلفو يغبا كبلو وانا صحافي حفشاوي بيت مخري قدايات اسلمنا كلل تግራይ حاجي محمد كحساي تحساسيبام رمضان شجرسب مردا حدث صيمو وعيلس صيمو كحدر يولي تحدد ما ترفرفو تدوري يلو كهلي يولي كلنا رمضان نا الله سبحانه وتعالى ينصمو زخالنا يو صقومات دما كنا بلع كناستي كنا حجز لنا خالي مصوات ማለት ድማ ግዜ ይውሊ ሰዓት ይውሊ ሁሉ ግዜ ትገብረይ ስለዚህ በፍላይ ረመዳን ትገብረ ደግሞ ድርብ ይሆን ለው ማለት እዚ ንኹሉ ተጸገመ ምጽዋት ክንገብር ክንኸል ሰደቃ ክንገብር ክንኸልኒና ክነብልዕ ክነስተለና ደቂ ሰባት ክንሕግዝ ዘለና አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ላና ይሕግዘና እዚ ዓይነት እዚ ምክባር ምክአል ልብል ነገራት ክነዳውሮለና ካብዚ ብተወሳኺ ድማ ዓርስና በመፈታሽ ንአላህ ለለና ተወፋይነት ነጠናኸረሉን ምስ ሕብረተሰብና ለለና መተእስሳር ነደላድለሉ እዋን በመዃኑ በመሰረት እዝውን ኣብዚ ወርሒ ዱዓ በመግባር ቁርአን በመቅራእ ሰደቃ ወይውን ሓገዝ በመሃብ ዓርስና ድማ ውፍያት ክንገብር ይግባእ ክብሉ ሓጂ መሐመድ ካሕሳይ ወሲኾም ገሊጾም መሃብ ትልቅድም እዩ ታመሃብ ያ ተቀድም ታመሃብ ከያብኻ ድማ خلابا ይበጻሕ ከይትነፍጎ لمنتاي قديتها سلا لخونا مالتي أنتو إلى نير هفتامن دخان كنور الجار الله سبحانه وتعالى تدخان مهلاوس نتهفتام صقاي سلازي النبي عليه الصلاة والسلام أو حدا زوريا أو حدا مندر السو صقيو لحدا تخالي دما تأميو أماني خوني كويم أماني خوني سلازي مهم أماني لجبرك مالتي سبي لجبرك سبينا نبلا لنا خزي امنتي حزني خزي لامنت دق سبات فطور ندق ساعات محجازينا نبللنا كريستيان مسلم ايخوني نبللنا محجاز صبغي مصوات نزخونه تشجر سب مصوات مغبار لك على مخانو يقريتان عرقن بمدنفاع ورحي رمضان اتحزي تغني للو سلام امت انخار ابرتعينا دعاء بمغبار كنحلفو يقبا كبلو وانا صحافي حافشاوي بيت مخري قدايات اسلمنا كلل تግራይ حاجي محمد كحساي محمد تلاويوم عدنا سلام خوان زرعنا يو كوكل زولدنا يو أبدال جاك بتصح كوتاس كلهم عينتات بقول لخام تولهم بجمع نعلم نهاجرم نمع الخام نخلو دعالنا قبرخا فتعريك التعرقنا الله سبحانه وتعالى محروتك وردلنا حزن ما أنصراوي سلام رخيبنا لنا مولى ليت لك نخد قاتل لك نخد مساجدي كعمبرو سلام خوين الله سلازي لاوزي لتقعخنا حدا مسكناي فتعريك مسكن سلالولوك امسكون سلالولا دما كنا مسكون يغبا كفتي وصينا اوزي مصحنا بخالي درجه دما قال اي كيدغم طرحبانا يخوني طرحب تغارو كيدغم يخوني نبل اما العالم دق ساعات كدغم يولي طرنت لمانم ايطقمن سلام محزنت فقري حدنت كسبخ خلالو رمضان سيتسبح بسعبتي امنة اسلمنا العول بوتا لبهاو ورحي رمضان اتورحي مس الله لتعرقو من كقراربوم لخلو سناي تكبارات بمفصام كاب فطاريوم حزنت محرتن بركان نمغناي ابرتعوم دعاء لغبرلن كاب كالوت اوانات بالتفلي منغدي ابزحا ساعاتهم قران بمقراء لحلفلو ورحي ايو ورحي رمضان از ورحي دما كلهم سعبت امنة اسلمنا للوم نليبلوم وغنات بمكفال كحلفو ويغبا ملختي حاجي محمد كحساي محمديو